السلام عليكم احبابي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا لاباس والصحة مليحة. اليوم راني عاودت وليت لكم بهذه الوصفة les tartelettes بال confiture. كما راكم تشوفوا تجي طرية بزاف. شوفوا ال confiture كيفاش راه، تجي شابه بزاف وبنينه، surtout مع قهوة العصر هذا ما يليق. وصفه سهلة واقتصادية، ما فيهاش مكونات بزاف. مكونات هادو موجودين يعني في كل بيت، يعني مانش رايحين نغبنوا، يعني confiture باين يعني ماهيش حاجة. وقاعدة ديروها بالشوكولا يعني كيما تحبوا. انا هنايا قلت نديرها لكم بال confiture نسهلها عليكم. Bon، هنا نحتاجوا المقادير. عندنا هنايا زبدة، اني هنا راح نقطعها، راهي طرية يعني تكون طرية، ما تكونش في الفريجيدان. انا هنا نقطع فيها، يعني عيني هي ميزاني كما كنتم تشوفوا، يعني حوالي نص رطل هكا، يعني ما قويتش بزاف، وراح تقطع لي كمية يعني لاباس بها ومليحه. بنينه بزاف هاد ال tartelettes بال confiture، صدقوني صدقوني جربوها وما كومش رايحين تندموا، surtout مع قهوة العصر. يعني بحرتنا راكم تعرفوا كل خطره واش نديروا. اليوم قلت نشارك معكم هاد الوصفة. درت هنايا كاس الا ربع سكر glace، وراح ندير هنايا زوج حبات بيض يكونوا بحرارة المطبخ، يعني ما يكونوش باردين. درت هنايا زوج حبات بيض كيما راكم تشوفوا. هنا درت la vanille شوية، مغرف صغيرة، يعني عيني هي ميزاني، يعني مي تكوني تخدمي عينك ميزانك، حوالي مغرف صغيرة. وهنايا يعني راح نخلطهم مليح مليح، خلطوهم غاية. شوفوا هنا بعد ما خلطتهم مليح راح ندير هنا رشه تاع الملح، رشه برك، وراح ندير الكاكاو، يعني الكاكاو درت حوالي زوج ملاعق كما راكم تشوفوا، درت 3. وراح هنا نخلطهم ونلمو بالفرينه، فرينه بقيس قيس، يعني حتى تلملك العجينة تكون طرية، يعني انتي ولا la farine تاعك كي دايرة. انا هنا ندير عيني ميزاني، alors هنا ندير في الفرينة تاعي، وندير هنايا ربع sachet، ربع مغرف، تكون مغرف صغيرة، نديرو حوالي ربع كما كون ما نقوش الخميره بزاف. انا هنا درت الربع مغرف، درت غير شوية، وراح نلم العجينة تاعي. هذا ما نحتاجو، نلموها مليح مليح حتى تلمنا وتولينا طرية، ما تكونش يابسة بزاف وما تكونش طرية طرية بزاف، يعني la pâte sablée تكون مليحة. لا عندكم مايزينا ديروا مايزينا، انا ما كانش عندي مايزينا، ديروا النشا مليحة بزاف في الصابلي. نديروا حوالي ربع كاس تاع مايزينا. وهنا انا راح نخلطها ونلمها. شوفوا هنا بعد ما تلمت لي مليح مليح كما راكم تشوفوا راها طرية، حنوريها لكم. شوفوا كيفاش طرية، يعني ماهيش يابسة. انا واش راح ندير، راح نقسم شوية، ندي شوية منها كيما راكم تشوفوا بهذه الطريقة برك، هذه شوية وراح تقطع لك بزاف، يعني راح تقطع لك بزاف تجيك بنينه. انا هنا هذه شوية راح نديرها في ال congélateur، راح نديرها تجمد لي شوية، دوك تشوفوا علاش. انا هنا راح درتها في sachet وراح نديرها بال congélateur. وهنايا راح نشكل les tartelettes تاعي، راح نشكلهم كامل. انا نحب نشكلهم بهذه الطريقة، يعني تجيني طريقه خفيفة وما على باليش، يعني كل وحده وكيفاش تشكل les tartelettes تاعها. انا نشكلهم بهذه الطريقة كيفاش يجوني ليه ليه بالخوف نكمل. Alors انا شكلتهم بهذه الطريقة كما راكم تشوفوا، راح نشكلهم كامل. هذيك العجينة اللي كانت في ال congélateur اني خرجتها راهي باردة، انا هنا راح نرابيها كيفاش نحطوها من الفوق. عرفتوا علاش هنا قسمنا la pâte؟ هنا كما تشوفوا راني نرابي فيها، شوفوا بهذه الطريقة. وكل ما تحسي بها يعني راها عاد طرية، عاودي رجعيها في ال congélateur تشد روحها شوية كيفاش تقدري ترابيها. انا راح نرابيها، نقعد نرابي غير بشوية ونحط. يعني ليق ما تعجليش هذيك اللي رابيتهم، ما يليقش يتعجنوا لك، ليق يقعدوا كيما هكا شغل هكا مفصولين عن بعضهم. دوك انا هنايا راح نجيب ال confiture بهذه الطريقة كما راكم تشوفوا، درت كيما هاك راح ندير ال confiture. يعني تحبوا شوكولا ديروا شوكولا، كل وحده، وانا بغيت ندير معكم ال confiture، كان عندي ال confiture قلت ندير ال confiture. هنايا نعمر في les tartelettes، نعمرهم كامل كيما هاك بال confiture. صدقوني تجي بنينه بزاف، والله ما كمش راح تندموا عليها. يعني اي وصفه انني نحطها لكم تعرفوا بلي اني مجربتها قبل، يعني ما تخافوش، يعني والبنه تاعها تجي روعه وتجي بنينه، وتاع قهوة العصر مليحة. هنا عليك شكلتهم كامل، وراح ندير هذاك العجينة اللي كنا رابيناها كما شوفوا كاين نحط فيها، غادي نسيي هكا نفصلها، يعني باه ما تعجنليش ما تجيش معجنه، يعني نحلها كي باش يجي الشكل تاعها يجي زوين يجي مليح كما كنتوا تشوفوها ليك شكلتها. انا هنا راني مسخنه الفرن تاعي على 160 درجه، يعني راح نديرها طيب، ومن نشوفها طابت لي حمارت لي مليح مليح نشعل عليها شوية من الفوق قد ما تحمر لي شوية ونطفي عليها. كما كنتوا تشوفوا هنا كراني نحط فيه، يعني نحط فيه غير هكا من الفوق، يعني قد ما نغطي هذاك ال confiture. انا هنا راح نديرهم يطيبوا، شوفوا كيفاش جات. هنا راح نديرهم يطيبوا، يعني راني سخنت الفرن، وهنا شوفوا كيفاش راهم يطيبوا. وريت لكم كيفاش يحمرونا، يعني انا راني شعله غير من تحت. وهنايا بعد ما طفيت على النار، بعد ما طابولي شوفوا كيفاش يولوا. هنا راهم سخونين، راهم حاميين بزاف. Alors والتزيين اختياري كيما تبغوا. هنا نزين فيهم برك من الفوق غير بال sucre glace، رش عليهم sucre glace من الفوق، يعني كيما تحبوا التزيين لكم الاختيار، يعني لكم الاختيار في التزيين. انا قلت انا عجبتني هكا، قلت نديرهم sucre glace من الفوق، يعني حاجة simple، يعني تاع قهوة. رشيت هنا كامل بال sucre glace، وهذه هي الطريقة. ما عليا غير نقول لكم تهلاو في رواحتكم، وما تنساوش الاشتراك في القناة تاعي، ولا عجبكم يعني الطياب تاعي وعجبتكم الوصفات تاعي سهلة، يعني ما عليكم غير تكتبوا لي في les commentaires اي وصفه تحبوها، يعني اي la recette راكم باغيين نجربها معاكم، كتبوا لي في les commentaires، يعني نجربوها مع بعض في رحبه ونشاركها معاكم. Et voilà هذه هي، وما عليا غير نقول لكم الى الملتقى.